البنات، يا سبحان الله، شوفوا اليوم الجو ما شاء الله، الشتا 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 الشتا، سبحان الله، والله الا سبحان الله، واحد الشتيوه. مشيت الشتا واقيلا. لا، باقي هي ماما في الارض كتصب. شويه. اه، والله الا ما شاء الله. ملوكه ملوكه عندنا. لقيت صحاباتي في القسم. l'école. صح، كيقراو معاك بزاف. آه. كاع السنينات حيدتيهم. هادي سلية الدم في l'école هادي. اه، كاع السنينات حيداتهم. فطرات، شنو فطرتي؟ البيض، الحليب، ياك؟ اه. كي صبحتوا البنات؟ لاباس عليكم؟ كلشي هاني؟ دايما مع هذا الجو، والله الا واخا عيانه خارجه، واش غديري؟ البارح وصلتني شي سليعه وخصني اليوم ان شاء الله نبارطاجيها معكم. واو، داكشي اللي وصل ما شاء الله، عاوتاني شي حاجة خطيره. وكنت غير دايزه من هنا، والله الا غير دايزه من هنا، اصلا باغا نمشي للصالون ندير شي soin de visage، ولكن ما قدنيش الوقت. نتوما، باغا نمشي ندير شي soin de visage، واخا وجهي ما شاء الله يا اختي كيشقشق، ولكن قلت نمشي نعطيه زعما شوية ديال les masques وهذا ونتهلا فيه. فاش جيت هنايا جلست هنا، وتبارك الله ما شاء الله، انا غنبارطاجي معكم شنو كاين هنا. شوفوا معايا ما شاء الله، شوفوا معايا ما شاء الله، هذه السليعه ديالكم البنات كامله، بصحتكم وراحتكم. هانتي ما شاء الله، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ايوا انتم بناتي حادقات كيستفوا ال produit، مرحبا والف مرحبا بكم البنات. اسماء، ولا ما بقاش؟ زيد، ما بقاش. لا، زيد، ما بقاش. راه باقي stock. تبارك الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. شوفوا ال produit كاين موجود عند اسماء بيوتي، تبارك الله ما شاء الله، اللي بغيتيها كاينه. مرحبا بكم. ودابا دايرين برومو، هذا يلاه stock اللي عاد وصلني هذا الصباح هذا. مرحبا بكم. كما قلت لكم، بالنسبة ل Black Diamant 1000 درهم، كيف ما بغى يكون الطول ديال الشعر، من عند الشركة ال centre اسماء بيوتي. مرحبا بكم والف مرحبا. كي جاكم اللوين؟ اللوين اختي، اللوين، الجمال الطبيعي. البنات، اخيرا وصلتني la commande ديالي. Une fois غنقول لكم la commande ديالي، تمشي نبارطاجيها معكم، ما تعرفوني شكون اللي عندي اليوم في الصالون. اليوم اختي عندي نورا السلماني. نورا اختي، شكون عندي اليوم في الصالون؟ نهار كبير هذا، والله العظيم نهار كبير هذا. شوفوا، هي ماشي اول مرة غادي تجي دير البروتين، هذه راه ثاني مره. بزاف بزاف بزاف، ممكن تنديرو. بغيتي تهناي، خصوصا كترضع وشعرها راكم عارفين اللي كتكون كترضع، قلت لها ما تبقاي تصاوبي لا brushing لا والو، حدك تنشفيه. صافي، كيهبط. السيشوار كيهبط، كيرجع تبارك الله ما شاء الله. واصلا شعيرها زوين، الصراحة شعيرها زوين، واخا les racines les pointes شوية عندها محروقين، ولكن الشعير زوين. مرحبا بكم البنات. انا بالعكس دائما كنشجع بناتي البنات، دائما تشقاق الشعر، هذه نصيحه، حيت دابا وليداتنا صغار، جنات صغيرة وكيطيح لها الشعر، يعني عادي جدا انه يطيح لك الشعر. اللي ما عاديش هو تخليه يخوى. سلمى de nature شعرها خفيف، يعني de nature، يعني ما من صغرها ما عندهاش زعما الشعر قوي، mais. حتى هي كنعالجوا ليها، حتى هي ديما كنشقق ليها. شنو قلتي لي على الريحة؟ ريحه العشوب. ريحه العشوب، ريحه واعرة ديال بيا ديال البنات الزيت واعرة، واخا صغيرة البنات راه كتعطي مفعول كبير وكبير ومهمه. غير شوية شعرك كيفزق وكيتزيد. كديري les racines البنات، كتحكي مزيان على الجلدة ديال الراس الا كان عندك مشكل، حيت تساقط الشعر فيه بزاف ديال المشاكل. كاين فقر الدم، كاين عندك الشامبينيون، عندك الحكه، عندك القشره، عندك كاين بزاف المشاكل كتخلي الشعر يطيح. باش نكون صريحه معكم، الزيت ديال بيادي ماشي كاي زيت، يعني باش نكون صريحه معكم، معالج الفروه ديال الراس، كيعالج لك داك الصلع، كيساعدك على ان تساقط الشعر يوقف يحبس. يعني راه ماشي سهله. تبارك الله الزيوت اللي فيها طبيعيه، الاعشاب اللي فيها طبيعيه، كتشققي بها شعرك اصلا غير ديك الريحة كتعطيك الاحساس بان راه الشعر صحي. هادي ديريها خليها واحد ساعتين في الشعر ديالك، ساعة ونص. الوليدات الصغار قد جنة ثلث ساعة بركه، حيت باش ما تدوخوهمش. واعرة البنات وزوينه، وحتى الا كان هكا الوليدات الصغار الحساسية ولا الجلدة كضرهم، اولا القمل والصيبان ولا البيض ديال داك الابيض ديال الصيبان، داكشي كله كيتحيد وما كيتعاداوش به، ما كيتعادى. المهم البنات مشيت جبت لكم الشامبوان والماسك. الشامبوان والماسك ديال بيادي، شوفوا la gamme كاملة anti-chute، كاملة كتعالج التساقط ديال الشعر. حتى الا كنتي دايرة البروتين ولا الكيراتين ولا اي حاجة في شعرك راها مزيانه لك، يعني حيت sans sulfate، sans parabène، sans silicone، يعني واخا كديريها ما تخافيش انه يتحيد لك اصلا هذاك البروتين او هذاك la kératine. كتعجبني بزاف، الريحة ديالها زوينه، شامبوان خطير، الماسك اصلا غير كديريه كتخرجي الشعر ديالك هكا، وكيساعدك حتى ان اللي كتكون في الحمام كتقول لك صعيب حتى باش نمشط شعري هو فازق، كيطيح ليا اصلا نصو في الحمام. علاش؟ حيت كنمشط بزاف باش كيتفك. هذا كيعطيك داك اللمسة ديال الشعر كيولي حرير. صراحة ما عرفتش واش باقي promo، mais في يد الله غنحط لكم واحد la promo ونتمنى انها تكون باقا كاينه، واستغلوها الا كانت باقا استغلوها وجربوه. Affiché. شوفوا البنات، انا بنتي matchy matchy. بلاتي جنات وبلاتي حبيبه، ها انتم شوفوا بيجامتي. انا matchy matchy تجنن. شوفوا لي البيجاما في bleu، ضربه معاها هاد ال peignoir، يا سلام. sinon ما عاوتاني البيجاما في le rose. أنا؟ بنتي انا ما عنديش انجو قلبك ستيتش. دابا نجيب، ما عنديش قلبك. سلمى كتلبس سمول. ها انتم دارت ال peignoir حتى هي في le rose، صدقوا زوينين هاد ال peignoir، سمعتي؟ عجبك؟ وانتم بنتي كبرات يا اختي ولات كتلبس ليا السمول السمول، انا ال medium وهي السمول. شو كي جا؟ ماما نشوف فين وصلت لقدي. ماما كلي قصيرة مكركبه. نشوف سلمى. بالعكس سلمى مالك، سلمى راها مزيانه. انا بيك تقريبا قد قد. ولكن سخان واعرين البنات، اللي داهم يرد علينا الخبار. هادي واو. هادي واو واو، هادي واو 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 واو. هادي واو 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 واو. شوفوا انا بنتي من عاشقة الروائح، كتموت ونشري حتى نعيا، وديما هي كتقول لك انا مسكينه سلاو ليا الروايح، ما عنديش الواش. ما ياك بعدا عنديش. شحال هادي خبرت عليكم. لا خبرتي علينا. اليوم البنات جايبه لكم راجعه وجايبه لكم همزه. بالنسبة لهاد ال pack هذا، تخيلي هاد الزاز كامل، هاد الهمه كاملة، هاد ال pack كامل ب 200 درهم. بعدا انا بان ليا ما رابحاش معاكم نهائيا. شوفوا غير ال packaging انا راه ما واعر، ما عرفت شنو. حيت حتى cadeau خطير، حتى cadeau خطير. شوفوا البنات هذه ميزة، الروائح واعرين البنات، اصلا الصوندال كتحمقني. هادي بالنسبة ليا. هي رقم أحسن واحد. عزيز عليا. حيت فيها واحد الريحة ديال الكراميل. الكراميل. شوفوا لي البنات انا الورد. كي دايرة، واحد ريحه الورد، واحد الكراميل، واحد ال floral، واحد ريحه النقا، واحد ريحه واو، ريحتها خطيرة. ما عندك؟ لا، ماشي هي. صحاب لي هي. هذه كانت ريحتها عندي هي. صراحه، ولكن سالت لي. واعرة ريحتها سالتها لي كراميل جنة. واعره. كانت سالتها وهذه لي اللي جنة. حداها هذه Divine. Divine هي هذه. واو على ريحه يا البنات، اقسم بالله حتى هي وما يمكنش، والله ما كاين فرق البنات، ما يمكنش. اجي شمي قولي لي واش كاين ديري فرق. لي انا، ديري لي انا. ها. واو. ماشي اري هذاك. واو. ما تقوليش لي ماشي نفسها. واو، ريحه ال vanille، ريحه نفس ال vanille، واو كتحمق. والله حتى نفس الريحه. خطيرة. انا الصراحة كتجيني هذه مجهده لها. زوينة حيت كتلصق، واو زوينه. هذه شنو هي؟ هذه ها هي اللي سالت ليا. وهذه البنات ديال Yves Saint Laurent. نامي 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 نامي، سالت ليها هانت. سالت ليا. هانت. واعره. شي جغي ما فين ما بقاش. كنديرها كيقولوا لي صحاباتي ريحتك صغيرة. دابا البنات خصكم تعرفوا واحد الحاجه، بان هاد ال pack هذا بهاد السميات هادو بابعه بهم 200 درهم. راه ما يمكنش. باش تعرفوا، ولكن الا خديتو وحدين اخرين كيوليو اثمنه وحدين اخرين، يعني الا نتوما اختاريتو على حسب انواع شنو كتختاروا. التروايح اخرين، donc كيتغير الثمن. mais الا خديتو هادو اللي خدات سلمى واللي خديت انا، غادي تاخديهم 200 شوفوا. درهم بابعه. شوفوا هادو نصيحة خذيهم. خذوهم على حسابي. ياك على سلمى حسابي. كيعجبكم ذوقها. كيعجبكم خذوا هادو. هادو بالنسبة ليا انا كان رقم واحد. وهذه سلمى، هذه قلتي لي ريحتها واعرة. حتى هادي واعره، حتى هادي كانت عندي. ما عقلتش انا بنتي. ساليتي انت لي انت روايحه كاملين عندك، روايح عليا كنتي كنجي كندير ليها روايحه فاش كنكون غادا للخدمه، كنقول لها الصراحة انت ذواقه، روايحك عزاز عليا، وانا راني كنقولبها كنحيد لها كنسالي ليا روايح. كنسالي ليا روايح. كيبقى لها روايح. ولكن شوفوا البنات، اقسم بالله دابا راه دايرة فيهم اصلا هي promo. برومو. انا كنصحكم هذا ربعه هادو بالضبط، غير ديروهم، خذوهم وردوا عليا الخبر في les commentaires. ال pack واعر، بربعه بهم البنات 200 درهم، خصك تجربيه باش تفهمي علاش كنهضر. انا ناخذ جوج وانتي جوج. صافي، انا عطيني غير هادي. انا هادي. فين هي؟ وهادي. Divine، انا Divine. صافي، عطيني نجرب هادي، mais انا Divine واعر. Yves Saint Laurent هادو مشات. مشات، تبارك الله عليك، الريحة يا سلام، ما عندي ما. دابا انا عطيتك هادي. Divine. وعطيتك هادي. لا، عطيني عافاك بنتي هادي Scandal. ديالي. عافا بنتي، على ريحه ما يمكنش البنات، وحتى ال packaging classe، راقي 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 راقي، vraiment cadeau cadeau ولا اروع يوصل لشي حد عزيز عليك. 200 درهم، تخيلي cadeau راقي. شوفي غير ال packaging كيفاش داير. هذا همزه، شي هذا همزه ونقطة رجع للسطر. كنتي كتفكري شنو غادي ندير cadeau؟ cadeau واعر. cadeau واعر. انا حمقوني قسما بالله، اللي عزيز عليها بواح غداو. انا خصني كل شوية نرش، كل شوية نرش. انا بعدا كتعطيني هادو ريحه. انا بعدا هادو كنديرهم معايا في ال cartable فين ما كنمشي، cartable، sac، ديما هزاهم معايا. انا بقى كنرش. لا ولكن واعرين هادو. هاد ال pack هذا غير خذيها البنات قبل ما يطير.